ففي قضية نظرت أمام المحاكم اسمها قضية الفستان. يعني تخيلوا إني كنت في المحكمة، واحدة معاها فستان زواج فوق ظهرها كذا وماشية، يهو في فستان زواج داخل أروقة المحاكم. إيش اللي قاعد يصير؟ أنا أقول لكم، هذه واحدة مصممة أزياء لسه توها بادئة، سوت فستان لواحدة عروسة، ما شاء الله البنت تصميمها مرة حلوة. الآن أصلا هذه البنت قاعد تجمع كل مصممين الأزياء وعندها شغل وعمل مرة ضخم. فسوت فستان زواج لعروسة. العروسة ايش سوت؟ سلمتها الفستان، رضيت فيه، كتبت لها في الواتساب شكرا الله يعطيك العافية مرة عجبني بعد ما استلمته. العروسة حضرت فيها الزواج. بعد ما حضرت فيه الزواج يمكن أسبوع أسبوعين راحت رفعت على البنت تبغى ترجع الفستان. بنت قالت ما عجبني، مو نفس الشيء اللي أنا أبغاه. هذه المصممة قالت لها ياهو حضرتي فيه زواجك وقلتي عاجبني ورسلت لي في الواتساب. عشان كذا ايش نقول؟ يعني هذه البنت في المحكمة كلمتني على فكرة في انتظار النساء. تخيل العروسة كانت معانا، العروسة يدها نكش، عروسة جاية هي أبو الشباب معاها. دخلوا عند القاضي وهذه البنت تحكيني المصممة تقول لك القاضي تخيل رسلها لأهل الخبرة وحكموا، بعدين حكموا انها ترجع لها نصف قيمة الفستان. الفستان كان قيمته غالية 22,000 اتوقع. فالقاضي شكله القاضي انجلط من قيمة الفستان ب22,000، والله لو مشتري موتر. فحكم لها بنصف قيمة الفستان مع انه حضرت فيه الزواج. تخيلوا كانت تقول للقاضي، شوفوا الموضوع اللي تناقشناه امام الدائرة القضائية، كانت تقول للقاضي الفونديشن موجود على الفستان. القاضي ما يعرف ايش يعني فونديشن، تقول له الفونديشن موجود على الفستان معناته هي لبسته وكان تاريخ زواجها كذا، معناته هي استفادت منه. كيف الان تبى نصف قيمة الفستان؟ القاضي قال لها رجعي، ودوه اهل خبرة وقالوا انه ترجع لها نصف القيمة. فتخيلوا ان هذه مصممة لو انها سوت عقد بينها وبين هذه البنت او بين عملائها، وثقت استلامهم، وثقت ورقة استلامه ان هي شافته وعاينته ورضيت بما فيه، ما كان الحين اضطرت انها تروح لاهل الخبرة ويا حرام كان قيمته 22,000 رجعت له 11,000 ما ادري 10,000.